بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حبوباتي في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وفي صحة جيدة يا رب. وهنايا قبل ما نبدو الفيديو تاعنا البنات، ما تنسوش les likes، واللي ماشي مشترك في القناة ويشوف قناتي لاول مرة نقول لك مرحبا بك معنا، وما تنساش تفعيل الجرس والاشتراك في القناة. وهنايا البنات تاني من جهة واحدة اخرى بغيت نشكركم وحده بوحده، وبارك الله فيكم على les commentaires اللي خليتوهم لي في الفيديو اللي فاتت، وبزاف اللي فرحوا لي، وبزاف اللي كان على بالهم ولد، وبزاف اللي كان على بالهم بنت. المهم نقول لكم بارك الله فيكم اخواتاتي حباباتي كل شيء فيكم البنات. والله العظيم قريت les commentaires تاعكم وحده بوحده وفرحت فرحت فرحت بزاف، وزعما الصراحة الفرحة تاعي هي كي فرحتوا معايا، اقسم بالله البنات. بارك الله فيكم وربي يخليكم ليا وما يحرمنيش من حبكم ودعمكم ليا. كما شفتوا هنا البنات فيديو جديد، روتين جديد. هنايا قضيت قضيان من الخضرة، من تاني شوية ال ravitaillement كان خاصني. وهنايا بديت معكم هنايا بغيت ندير الروز بالمرقه في الكيكوطه. شوفوا البنات يجي بزاف بنين. هنايا حكمت حبه بصل كبيرة قطعتها petits dés، تاني زدت معاها زروديه، حبه بطاطا و les épices bien sûr، قرفه، الثوم، فلفل الكحل، فلفل احمر وسكين جبير. وكان عندي morceau تاع dinde، درت تاني هذاك morceau تاع dinde ودرت شوية زبدة، خليتهم يتقلاو مليح مليح مليح. وبلا ما ننسى طوماطيس تاع الباطا تاع القوطي، ونخليهم يتقلاو مليح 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 معايا حتى لي دوبلي هذاك البصل كاع. ومن بعد نمرق ونبلع عليها، خليها هذاك اللحم le temps لي يطيب لي. كي يطيب لي اللحم من بعد نرمي الروز تاعي وما نبلعش عليه الصفاره. في الخطرة الاولى نبلع على اللحم الصفاره، ومن بعد كي نرمي الروز ما نديرش الصفاره، نخليه يغلي الغليه الاولى ونقص له كاع النار ونخليه شغل يطيب لي هذاك الروز في داك ال bouillon في خاطره يتجمع. هذه هي البنات. وهنايا مورا اللي درت كيكوتي طيب كما شفتوا، جيت نستف معكم القضيان اللي هنايا كنت شريت، قلت لكم قضيت شوية خضرة وكان خاصني تاني شوية ravitaillement، donc رحت شريت شا كان خاصني. وانا البنات صراحة ما نشريش قضيان شهري ولا اسبوعي، ولا انا كي تكمل لي الخضرة نروح نشري الخضرة en même temps نشوف شا خاصني في كيما نقولوا حنايا les pâtes وهذا، لا خاصني السكر ولا خاصني نجيب شغل على طريقي الصوالح اللي خاصني. هذه هي انا. وهاد الصراحة هاد الريجيم اللي راني دايرته في القضية نتاعي راني صايبه عليه روحي، كل واحد وكيفاش يدير. كما شفتوا هنايا شريت شوية الكرم، شوية راس كرم، راس شوفلور، اللوبيا، الدنجال كان عندي، البسباس كان عندي، الفلفله هنايا شويتها déjà ça y est c'est bon، درتها في congélateur نبغي نقلعها من الطريق، وال betterave تاني، والسلاطه والبصل والبطاطا، هذا اللي شريته، والطوماطيس تاني هذا هو اللي شريته. وقعدت نستف هنا ال betterave، انا toujours راكم مالفين بيا نقلع لها كاع هاد العروق تاعها والريسان تاعها ونستفها وحدها، ما نبغيش نغسلها باش تشد لي للمدة اطول. donc هي جاتني شوية متربة هاد الخطرة، درتها وحدها في هكا كي porte-manger ونخليها في الفريجيدير. صراحة هنا خاصني المنظمات هذوك السلال البيضين رحمه رحمه، اللي باغي تشريهم ولا راها مترده نقول لك غير شري وما زعما ما تترديش، ينفعوا بزاف. شوفوا راني دايرة فيهم الدواء، راني دايرتهم تحت ال potager، دايرة فيهم شغل صوالح تاع الكاطو، هادو كاع الصوالح تاع الكاطو، تاني الطوابع تاع ال gâteau، les moules، هادو كاع راني دايرتهم في هادوك المنظمات البيضين. même قلت في la coiffeuse تاعي نشري وحدين صغار في القجر اللي راني دايرته فيه الماكياج، نشارك معكم في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. تاني هو قلت نشري وحدين صغار ونديرهم كي المنظمات، كنت دايرة وحدين بصح ال qualité تاعهم شوية عيانه، donc قاعد تقطعوا لي وتهرسوا لي. par contre هاد البيضين ملاح بزاف، même حتى في ال salle de bain اللي عندها هكا كي les étagères دير فيهم الصوالح النظافة وديرهم في les étagères. صراحة شغل اللي ينظموا لك غاية وما يدوش البلاص، au lieu l'étagère complète ديري فيه par exemple غير كيما ال yaourt، au lieu لا ندير كاع étagère complète في فريجيدير نديري غير في سله هكا ولا يبقى لك البلاص وشغل ينظم لك. كيما انا هنا هاد l'astuce البنات ما كنتش نديرها، كيما الياغورت كنت نحطها لهم كاع في الفريجيدير في هكا في étage. يقعدوا غير رايحين مولين ياكلوا عليه، رايحين مولين. donc درت في هاد السلات البيضين ودرته في étagère الفوقاني، راهم ياكلوا بالطبع. كيما قلت لكم راهم ياكلوا كي نبغي نعطيهم انايا ياكلوا بالطبع. ولينا نجيبو بزاف الياغورت، شغل كل ما تخرجي تجيبي هذاك. انا بعد واحد الزوج كل ما يجي في الليل يجيب هذاك ال sachet مخمل، بصح انا نحوس ولا ما نلقى والو. donc هاد المنظمات ننصحكم بهم. هنا غير بين قوسين بغيت نقول لكم même هذا الجبن هذا البنات، شوفوا ما شاء الله، لا لقيتوه غير شنو منه، شباب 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 بزاف. هكا تقهوي به الصباح ولا الحشيه، هكا ديريهم goûter تاني مليح بزاف. وكما شفتوا شوية شوية زيتون، النعناع تاني نقيته، الشوكولا تاع الطالع تاني كانت كاملت لي، الفرماج تاني تاع الكغاتان تاع البيتزا. وهنايا هكا نظمت هاد الثلاجة تاعي، فريجيدير تاعي، الخضرة لتحت، ال étage تاني فوقاني الخضرة تاني، هذاك الطاكوس والخبز تاع الطوس تاني درته في étage وحده. هنا هذا باغي ندير به تحلية، وها هو يا مزيان نقلو كان يبقى، بصح حاجة ما تبقاش بقية والو مع ولادنا، غير الله يحفظهم. وهنايا كيما قلت لكم كي شريت الخضرة donc تحمت المسيو، كانوا خاصني صوالح قليل، كان كلشي عندي زعما، بصح شاهي ما نبغيش نطيح en panne، شغل يليق يكون عندك بزيادة هكاك كي تحتاجي ولا تلقي. هنا شريت السكر كيما شفتوا، العدس، الروز مفور والروز normal، شريت المقارون سباغيتي، هنا الطوماطيس تاع القوطي، الخل الابيض تاني بغيت نقي ال machine à laver، الدهان، الايزيس. هنايا mon goûter هذه غير dépannage، كيما نكونش دايرة هكا حاجة اللي يتقهووا بها ولا نعطيهم يتقهووا بها، وال papier hygiénique هذا اللي كان خاصني. وهنايا تاني هاد les boîtes شوفوا ملاح بزاف، كيما les pâtes، مقارون، الروز، العدس، هادو ننصحكم بهم، زعما يسلكوكم تاع الصح. و même هما ما هما اللي كيما انا تحت ال potager مانيش دايرة des étagères، غير كل خطره نقول ندير وما درتش. donc هادو علامة البنات، ما يدوش مساحة كبيرة، en même temps شغل باينه، ها هو ال transparent جاي، الروز، السباغيتي، مقارون، بلا ما تضلي تكتبي ولا ديري غير في هاد les boîtes. تاني هادو les porte-manger ملاح بزاف، هادو تاني ننصحكم بهم. هنايا ننظم كلشي كيما راكم تشوفوا ونقعد نرجع كل حاجة في بلاصتها. هنا حشايه راه يطيب، التسياق ما سيقتش، قلت حتى نخمل، شتو كي نخملو الفريجيدار وكاع هادوك شغل الخضرة كيما قلت لكم كي نقوها شغل هذاك الحشاوش تاعها يطيحوا في الارض. هنايا تاني ال ravitaillement مادام لا نديرو مادام الغبرة وهذا تمسحي، قلت حتى نكمل كل شيء ونسيق. هنا الطوماطيس تاع القوطي تاني نديرها نقلعها من الباطا تاعها، نديرها هكا في هاد العلب تاع الزداج، تاع soit تشري زيتون ولا مايونيز ولا تخلي هذاك القرعة تاع الزداج، وندير فوقها من الزيت باش ما يضببليش. كاين بزاف اللي يديروا هكا في هاد القواطه تاع الزداج، بصح من الفوق ديرها هذيك الضبابه، هذيك القشرة. donc كي ديري الزيت ما تضببلكش كاع الطوماطيس وتشد لك مده اطول. نديرها في الفريجيدير. هنايا même الحمص مادامني نخمل نشمخه ونخليه بجهة. انا البنات ما نطيبش، شغل كي طيبيه شوية بنته تروح، نبغي نرميه شغل نشمخه وندسه congélateur، كل ما نسحق نرميه هكا في المرقه تاعي ولا مع الاول يتقلى لي مع اللحم ويطيب على راحته ويوجد معايا. المهم هنا غير نبغي نعطيكم افكار. وهنايا هذه هي هنا لتحت كلشي كما كنتم تشوفوا. هنا في القنت راني دايرة صوالح الكاطو الثاني، هادو صوالح ال ravitaillement اللي عندي في les boîtes ما نحلهمش، كي شغل غير نجبد شا نسحق، par exemple نسحق باطا باطا نجبد غير باطا باطا. وهنايا مورا اللي كملتو كاع السلاطه، شفتوني هنايا الحشا قلت لكم راهي طيب، السلاطه نديرها تشمخ. هنايا الحمص تاني نشله شحال من تشليله باش هذيك الغبرة وكاع تروح منه، والسلاطه تاني كيما قلت لكم نقيها ونديرها تشمخ ونغسل دوك المواعين كيما قلت لكم. سمحوا لي، المواعين تاني هذوك اللي خويت الفريجيدير، تلقوا هذوك les porte-manger فيهم هكا صوالح يكونوا في ال frigidaire، donc خويته تاني هو وغسلت كل شيء ونغسل المواعين ونروح للتسياق. هنا البنات les chambres وال شغل la poussière وهادو الصالون هادو كاع نقيتهم الصباح. مورا 12 مسيو جاب لي هذاك القضيان، donc الحشيه قعدت نستف فيه. ودرت حشايه. هذه هنايا رانا في الحشيه كيما قلت لكم. صباحك شغل قسمي الشقة تاعك، صباح ديري هكا للتخمال، للغبره، للتواقي، الا كان عندك قش ديريه ينغسل باش حشيه تاني تغير طبقية، والحشيه ديري هكا غبرة ولا تحت ال potager ولا فوق ال potager، شغل الغبرة تاع الكوزينة ولا، فهمتوني البنات. وهنايا السلاطه، شكون اللي كيما انا تقول لكم ميما يا بن عمي عليك الراس تاع السلاطه راكي قاعد تقيسيه، انا نبغي غير هذاك اللب، غير الوسطاني، لا غالب ما ناكلش الفوقاني. والصراحة كي تكون عندي ما تكون مقابلتني تقعد مورايا كاع هذوك الوراقي اللي قلعتهم تاني تعاود ديرهم لي في الماء يتشمخوا، بصح الصراحة والله ما ناكلهم. شكون اللي كيما انا نبغي غير الوسطاني، غير القلب كيما نقولوا حنايا. المهم هذه هي. وهنايا تاني كما كنتم تشوفوا قلت لكم هذوك ماعين ستفهم ونغسل الماعين، وقبل لا نحط لهم الحشا يكون ال potager نقي، الماعين تاع النصيب وهذوك تاع التخمال وهذا كل شيء يكون زعما كل شيء راه في بلاصته. ما عليا من بعد غير هذوك الماعين نشللهم اللي حطيت فيهم الحشا. وهنايا البنات الى وصلتوا حتى لهنايا نقول لكم ما تنسوش les likes، كيما دائما نفكركم، على بالي ماشي ما ديروليش like تنسوها، و toujours نبغي نفكركم بال like، نقول لكم حبوباتي ما تنسوش ال like تاعكم ودعمي، الدعم تاعكم تاني يهمني بزاف بزاف بزاف. ودائما نقول لك اللي تشوف قناتي لاول مرة مرحبا بك معنا، نورتينا بالحضور تاعك، وماذا بيك ديري لنا الاشتراك وتفعيل الجرس هكا باش كي نحط فيديو ولا يوصلك كل جديد. وهنايا نكملوا la vidéo تاعنا كيما راكم تشوفوا. هنا حبلت كل شيء باش الصباح كل شيء يصبح لي نقي، نشوف كاش حاجة اخرى نلتها فيها. هنايا نحبل ونعاود نجبد ونعاود نشلل وندير بجفافه، ويا مزيان نقالو كان يبقى، بصح الصراحة ما يبقى والو. معليش، المهم الله يخلينا صحاحينا يا رب العالمين ويحفظنا وليداتنا. مادام تكون كاينه الصحة الشقة ما يهمكش البنات، والله العظيم كل شيء يولي بالخف في بلاصته. وهنايا مورالي كملنا تاني les tapis هادو كاع غسلتهم كي كنت نخمل في الفريجيدير، درتهم في ال machine à laver، هادو خفاف يدخلوا لي في الماشينه، ندير لهم غير rapide تاع 30 minutes وهما نغسلوا معايا. هنايا نديرهم درتهم برا كي نقولوا ينشفوا، ومن بعد كينا بالخف نشفوا معايا، راه كيما كنتم تشوفوا راه الريح، وندير هذاك الطويل تاع ال couloir بالخف حدا ال poêle نشف معايا. وهنايا تاني مورا لي كملت صوالحي و c'est bon دروك نحط لهم الحشا. هنا السلاطه انا صراحة نبغي نخليها تشمخ مليح مليح، تجيني شغل كل اللي يعرفوا التالمه تجيني كيما التالمه، تجي ما شاء الله في البنه كي تخليها تتشمخ. ومن بعد انا نخلطها لهم ونحط لهم يتعشوا، وكيما راكم تشوفوا يد منا يد منا يد منا حتى تلقي الوقت فات. هنايا بالنسبة لملاك البنات، انا ال programme اللي راني دايرة لها كي تخرج من l'école direct نروحوا للقرايه باش من بعد نكون لاهية بصوالحي وبحشايه. هنايا كما راكم تشوفوها هو الروز يجي ما شاء الله، ما يجيك لا معجن لا والو، يجيك حبه شغل حبه مرها، وهذا pourtant ما راه لا بسمتي لا مفور، هذا الروز ال normal. وهنايا هذا هو حشايه كان واجد معايا، درت لهم الروز بالخضره وشوية dinde، وهنايا سلاطه، وهذا الزيتون تاني حار ما شاء الله، ماشي ليا البنات لل monsieur. و bien sûr اروى تاع التوت، شوفوا مذاق لا يقاوم. شوف هنايا البنات ماشي ليا للمسيو، وبناتي ندير لهم غير شوية ونزيد لهم الماء هكا باش ما تضرهمش، الا غالب يموتوا على limonade، donc نخلط لهم بالماء هكا باش ما يحسوا بوالو. ونحتذر بزاف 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 من سيفو، راكم تسمعوا الفوضى اللي دايرها، اش نقول لكم. هنايا قلت لي ندير لهم المونتاج باش ما يقعدليش هاد la vidéo. وهنايا بغي باش ما نغيبش عليكم وما نطولش عليكم باش تعرفوني باللي نتوحشكم بزاف بزاف بزاف. وهنايا اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. مورا اللي تعشينا وبدلت لهم ووضيتهم راهم c'est bon في بلايصهم. انا نجي هنايا نغسلهم ماعين تاع الحشا، وكما قلت لكم كي تخفي قبل الحشا كي شغل كي تخفي صوالحك قبل ويكون كل شيء مقي، هادو كاع ما يشدوكش بالخف البنات، والله ما تعجوش عليهم. راكي تعشيتي ما تجي تبدلي لولادك وكاع، déjà حنايا غير تتعشي تتقالي تقولي نروح. نروح نرقد. donc ما تجي تبدلي لولادك وكاع ترفدي الطابله، تلقي روحك فوق ال potager، وكي تشوفيهم قليل، والله يا البنات ما يكودوكم. هذه نصيحة زعما من عندي، ماذا بكم هكا قبل العشاء ما نكونوش معمرينها وما نكونوش ثقال. قبل العشاء غسلي هادوك كلشي حبليه وقلعيه من الطريق، ومن بعد مورا العشاء كي تشوفيهم قلال هكا وتشوفي الدار نقية وكاع، تقولي اللهم نشللهم دروك باش كلشي يصبح لي نقي. هذه نصيحة كما قلت لكم حبوباتي، هذه نصيحة للمبتدئات وليهم عاد متزوجين عرسان جدد. وهذا نقول لك هذه هي l'astuce اللي ديريها. هذه هي البنات، هنا نقعد نغسل فيهم وندير وما يكودونيش كاع، على خاطش على راهم غير زوج طباسه وزوج مغارف كشغل غير اللي حطيت فيهم، هذا مكان. ومورا العشاء bien sûr ما ننسوش الروتين الليلي، العناية بالبشره، الترطيب البنات، تاني نرطبو يدينا وجوهنا، ديري crème de nuit. Bien sûr تاني البيجاما اللي تكوني تقضي بيها تبدليها، ماشي انتي ريحتك بصل وتروحي ترقدي بديك الريحة تاع البصل. لا البنات، الوحدة تتهلا في روحها وتوقف مع دارها، مع روحها، مع ولادها، كيما رانا واقفين مع ديارنا مع ولادنا. وشغل عندك العشا والفطور عندك كشغل اجباري، كشغل قاعدة قانونيه، الا قديري فطور الا قديري عشا. كيما قلت لكم، même نتيا ما تفرطيش في روحك، تاني نتيا بدلي قشك، غسلي فمك، رطبي وجهك. Même البنات هنايا التشقق القدمين، شوفوا واحد الطريقة البنات حتى نشاركها معكم. ما شاء الله، شفتوا في الصيف كي نلبسوا نعايلو كاع شوية يحرشوا حاشاكم رجلينا مره. Donc نشارك معكم la pommade، même الطريقة اللي درتها انا واعتمدتها وجاتني ما شاء الله. ما ديري ni sachet لا هذا لا والو، نشاركها معكم في les vidéos جايين ان شاء الله. تاني الا بغيتو نقعد نشارك معكم هادو الوصفات تاع الوجه وهذا، نشارك مع حباباتي، ما كاش مشكل، تستاهلوا كل خير، هكا باش نوعوا في الروتين تاعنا. هذه هي البنات، غير نبغي ننصح اخواتاتي، الوحدة كيما تهلا في دارها وكيما تهلا في وليداتها، يليق même نتيا ما تنسيش روحك، ما تهمنيش روحك. وكيما قال والبنات بزاف اللي غادي يقولوا لي ما عنديش باش نشري les crèmes وما عنديش باش، كاين بزاف صوالح غير في الدار تقدي ديريهم نتيا وحدك، وشو ماشي تكلفي على روحك، غير بحاجة قادرة بزيت زيتون ترطبي وجهك وانتيا فريتيها. فهمتوا البنات؟ ماشي يقلك des pommades غاليين ولا حاجة واو باش ترطبي بها وجهك ولا شعرك. تاني الواحد يلقي يمشطها قبل لا يرقد. فهمتوا البنات؟ هذه هي، هنا غير بين قوسين نبغي ننصح اخواتاتي باش هكاك شغل كيما تهلي في دارك ولادك تهلي تاني في روحك. Donc كي تتهلي في روحك تي النفسية تاعك. انا والله يا البنات كي نكمل ماعيني تاع راني دايرتكم خواتاتي، راكم مجمعين حدايا ورانا متحاكين. فهمتوا البنات؟ Donc انا كي نكمل في الليل العشا تاعي ونعشي ولادي و c'est bon، هما راهم مقايه، راهم غاسلين فمهم، راهم في بلايصهم مقايه ودايرين، même انايا نولي شغل ندور، نولي روحي وهكا نرطب، نمشط شعري، نبدل بيجامتي. والله يا البنات كي نحكم بلاصتي وواحد الراحة نفسيه، شنقول لكم، كاع هذاك التعب تاع النهار يروح في هذيك اللحظه. صدقوني البنات وجربوها وشوفوا. كاين بالك لها معتمدة على هذه الطريقة تسيها. Par contre كي نخلي هكا des fois، صراحة كمال لله، des fois نعجز على المواعين تاع العشاء، نكون عيانه ولا يكون عندي كان هذاك النهار chargé بزاف، donc نخلي هذوك المواعين، والله يا البنات نرقد وما رانيش à l'aise. وصدقوني صدقوني، ولي كيما انا تخلي لي في les commentaires، شوفوا تقولوا جبل فوق ظهري، عيا على عيا، شغل كاع هذاك العيا تاع النهار ونزيد هذيك الطاقة السلبية اللي تكون كاينه هكا عندي، راني خليت مواعين وراه داري شغل ماهيش مخمله وهذا. صدقوني البنات والله ما نرقد à l'aise ونوض كاع ماشي انا هذيك. بصح par contre كي نقي وتكوني انتي الله الله ولادك الله الله، والله ترقدي à l'aise وتنوضي en forme. جربوها البنات وردوا لي في التعليقات. وهنايا كما راكم تشوفوا الروتين تاعنا كمل تاع نهار اليوم. و bien sûr شوفوا البنات، شكون قلت لكم البنات، شكون كيما انا كي نغسل فمي تبالي على حاجة حلوه؟ Donc دائما كل ما نغسل فمي ناكل حاجة حلوة ونعاود نبروسيه. وهنايا البنات نكون كملت معكم la vidéo، ان شاء الله يا ربي ما نكونش طولت عليكم وما نكونش تقلت عليكم. والى فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.